الحمد لله خالق السماوات والأرض، جعل في خلقه آيات للمتفكرين. اللهم ربنا لك الحمد، آمنا بك وبملائكتك وكتبك ورسلك واليوم الآخر والقدر خيره وشره، ونشهد أن لا إله إلا أنت، رضينا بك ربا وبالإسلام دينا، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبدك ونبيك، فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. أيها المؤمنون، يقول الله تعالى: أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. فبالتفكر في خلق الله تستنير العقول وتلهج الألسنة للخالق: ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. فقد جعل الله عز وجل الكون كتابا منظورا وللناس معروضا ليتفكروا في بديع صنعه ومحكم خلقه، وذلك من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة، فلما كان ثلث الليل الآخر قعد صلى الله عليه وسلم فنظر إلى السماء فقال: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فسبحان الذي رفع السماوات بغير أعمدة ترونها وجعلها سقفا محفوظا، ودعانا إلى التفكر فيها. فقال تعالى: ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. فنتج عن ذلك اختلاف الليل والنهار، وهي آية تبهر العقول وتلفت الأنظار. قال تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. فسبحان الخالق العظيم وتبارك المدبر الحكيم. قال عز وجل: الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. فاللهم اجعلنا في خلقك متفكرين، سبحانك من خالق عظيم، ووفقنا لطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الخالق العظيم البارئ الحكيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أيها المؤمنون المتفكرون في خلق الله، قال الله تعالى: وفي الأرض آيات للموقنين. فكل متكبر مستبصر ومتأمل متدبر يرى أن الله خلق الأرض مستقرة في ذاتها متوازنة في مواردها. قال عز وجل:
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. والإنسان مسؤول عن الحفاظ على استقرار نظامها واعتدال مناخها واستدامة مقدراتها واستثمار خيراتها، فقد هيأها الله عز وجل وبسطها وجعلها ممهدة وأودع فيها من الخيرات، وأنزل الماء فأنبت به من كل الثمرات. قال تعالى: ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وحثنا عز وجل على التفكر في خلق الإنسان، فقال سبحانه: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. فخلقنا في أكمل صورة وأحسن تقويم. قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم تفكروا في اختلاف صوركم وألوانكم وألسنتكم ولغاتكم. قال سبحانه: إن في ذلك لآيات للعالمين. فليتفكر المؤمن في عظيم خلق الله له وبديع تكوينه، وليتأمل الغاية من وجوده، وليعمل على تحقيق مراد الله منه. هذا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وولي عهده الأمين لما تحبه وترضاه. اللهم أدم على دولة الإمارات الاستقرار والرقي والازدهار. اللهم يا أرحم الراحمين، نسألك أن ترحم الشيخ سعيد بن زايد رحمة واسعة. اللهم اجعل ما قدم للمساجد وأعمال الخير والأوقاف مؤنسة له في قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان، وأنزل عليه النور، وأكرمه بالفسحة والسرور. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله